أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن هذه فرصة لنا ولهذه الجامعة إدارة وأساتذة وطلابا سعيدة مباركة، حيث نستقبل اليوم ضيفا كريم الشمائل والمروءة، العالم الجليل الشيخ أستاذ الدكتور علي بن عمر أحمد بادحدح، عميد قسم الدراسات الإسلامية بجامعة الملك عبد العزيز جدة المملكة العربية السعودية، ومن معه لا سيما الأخ الفاضل أستاذ عمر عابدين القاسمي المدني، أستاذ الفقه والحديث بالمعهد العالي الإسلامي وسكرتري جائزة الإمام قاسم النانوتوي. في الحقيقة لا نجد كلمات مناسبة تعبر عن أحاسيس عطرة وعواطف جياشة في صدورنا تجاه الضيف الكريم، فنشكره على ما تجشم مشاق السفر وأتاح لنا فرصة الاجتماع والالتقاء، فنرحب به أصدق الترحيب وأحلاه. وبالمناسبة أذكر أن الجامعة الإسلامية دار العلوم وقف جامعة إسلامية أهلية ترمي إلى تعليم الكتاب والسنة على المستوى العالي بجميع ما يتعلق بها من العلوم وتدريس اللغة العربية وتخريج علماء متضلعين في العلوم، حريصين على نشر الإسلام وإكفاء في خدمة الدعوة والرسالة على نهج يتطلب العصر ومتطلباته. والعلماء المتخرجون منها يقومون بنشاطات متنوعة في الرياضة الدينية والمجالات الاجتماعية والسياسية، ويؤدون خدمات متعددة الجوانب كالتدريس والإفتاء والقضاء والدعوة والإرشاد والخطابة والإمامة والصحافة والتأليف والبحث العلمي والقيادة العامة. وهذه الجامعة أنشأها نخبة صالحة من العلماء المخلصين، وعلى رأسهم الإمام محمد قاسم النانوتوي رحمه الله، بعدما قضى الإنجليز نهائيا على الحكم الإسلامي ورفضت الدولة المغولية أنفاسها الأخيرة وفشلت ثورة عام 1857 الميلادي في الهند، وكادت أن تتكرر قصة إسبانية على أرضها لولا أن تدارك الأمر ألوعا معية إيمانية من غيار العلماء المخلصين بقيام هذه الجامعة كمعقل إسلامي منيع. فجاءت هذه الجامعة رفدة دينية وعلمية وإصلاحية، وعملت على نفخ الروح من جديد في الكيان الإسلامي حتى أصبح الوجود الإسلامي يضمن له البقاء ويرجى له النمو والاتساع ولله الحمد. والجامعة تتبع منهج المؤسس العظيم الإمام محمد قاسم النانوتوي رحمه الله في الفكر والتعليم، والمنهج الإمام مرسوم بشكل واضح يدل على مدى بعد نظره وسعة أفقه. ويعد من خصائص هذا المنهج تدريس الحديث الشريف على المستوى الشامل رواية ودراية، واعتدال المسلك والتوكل على الله والبساطة في العيش والجهاد للحق ومكافحة البدع والخرافات ونشر العقيدة الصحيحة والعمل على حفاظ الدين والتوكل على الله وتغطية الميزانية بتبرعات الشعب المسلم وعدم السماح بأي تدخل حكومي في النظام والمنهج. وتخرج من هذه الجامعة أفواج من العلماء والمصلحين والمحدثين والفقهاء والدعاة إلى الله الذين نشروا الثقافة الإسلامية والعقيدة الصافية في بيئات المسلمين عن طريق التعليم والصحابة والتأليف والإرشاد، وأيقظوا المسلمين بعدما كانوا في سبات عميق، وأحدثوا فيهم الروح العلمية والغيرة الإسلامية، وذكروهم بواجبهم ووظيفتهم في هذه الحياة، وعرفوا الناس بتعاليم الإسلام الصحيحة الخالية من شوائب الوثنية والبدع والخرافات، وزودوهم بالأفكار الإسلامية النيرة المغذية للقلوب المنعشة للعقول. وأقاموا شبكة المدارس الإسلامية العربية وحولوها إلى قلاع منيعة يذودون بها عن حمى الإسلام ويحافظون على تراث الإسلام. وقاموا بالتأليف والترجمة والتحقيق والتحشية والتعليق في الموضوعات العلمية والدينية، حتى اكتسب كثير منهم شهرة عالمية بخدماتهم في الحديث خاصة والعلوم الأخرى عامة. وحرصوا دائما على التمسك الشديد بالكتاب والسنة، وتفانوا في نشر علومهما على كافة المستويات وفي شتى الميادين، صامتين جادين مخلصين لله بعيدين عن التفاخر. وبمثل هذه الخدمات الجليلة التي ذكرتها لا على طريق الحصر، والتي قام بها أبناء دار العلوم وعلماؤها ولا يزالون كذلك إلى هذا اليوم، اكتسبت الجامعة قداسة وسيادة
واكتسب المنتسبون إليها احتراما وإجلالا، وأصبحت الجامعة ملتقى الأمجاد ومعقد الآمال وكعبة تتجه إليه القلوب والأفئدة والأبصار. جعلها الله مأوى للمسلمين، وأبقاها ذخرا لهم وصانهم من غوائل الدهر والآفات والفتن. وخوفا من الإطالة أريد بدء الحفل بتلاوة القرآن الكريم، فأنادي الأستاذ المقري محمد واصف القاسمي أستاذ الحديث الشريف بالجامعة لتلاوة القرآن الكريم، فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيم. ومن سعادتنا أن فضيلة رئيس الجامعة الشيخ محمد سفيان القاسمي حفظه الله ورعاه قد شرفنا بحضوره ورئاسة هذه الجلسة العلمية، فشكرا له جزيلا على سنيعه المبارك. وحان أن نقطف ثمار الحفل ونتمتع بكلمة غالية للضيف الكريم
حول موضوع المستقبل الإسلامي مبشرات ومعوقات، فأتوجه بكل تواضع وإخلاص بالدعوة إلى حضرة الضيف الكريم أستاذ الدكتور علي بن عمر أحمد بادحدح حفظه الله ورعاه أن يشرفنا بكلمته القيمة الواعية مشكورا. وأشكر مرة أخرى الأخ الأستاذ عمر عابدين الذي كان سببا لعقد هذه الحفلة المباركة. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، رفع السماوات بلا عمد ووسط الأرض ومد وأفاض النعم بلا حصر معد، له الحمد سبحانه وتعالى كما يحب ويرضى على آلائه ونعمه التي لا تعد ولا تحصى، والصلاة والسلام التامان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وأزواجه وأمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا وعلى عباد الله الصالحين. أما بعد، الشيوخ الكرام، الإخوة الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سعيد بهذا اللقاء، وأحب أن أنطلق في حديثي إليكم بقدر ما خالط فكري من خيالات وأنا أستمع إلى هذه المقدمة، وقبل ذلك أجول في هذه الربوع. في البداية أحب أن أقول بيتا من الشعر يعبر عن هذا: ما جئت من بلد ناء إلى بلدي، بل جئت من كبد حر إلى كبدي. ومن جهة أخرى أيضا أستحضر المثل العربي الذي أظنكم تعرفونه، يقولون كبائع التمر في هجر. وهنا في هذه الجامعة وفي هذه الأجواء نتنسم عبير البخاري وأريج مسلم، ونتضوع في أجواء كتب السنة كلها، ونتفيأ ظلال أبي حنيفة وصاحبيه، ولا ننسى أننا كذلك في حضرة سيبويه وغيره. فلا أدري أي شيء سأقول لكم وما الذي يمكن أن نقدمه وليس عندكم، لكن ربما تكون المشاعر والخواطر هذه خصوصية، كل له مشاعره وخواطره مهما بلغ من العلم أو لم يبلغ من العلم، ولعل هذا جزء مما أحب أن أشاطركم فيه في خلال هذا الوقت. أيها الإخوة الكرام، هنا في هذه اللحظات وفي هذا الوقت مفاصل تاريخية كبرى وعظمى في مسيرة أمتنا. نحن في وقت ومرحلة فيها تغيرات كبيرة وأحداث عظيمة، وربما تعد كما يقال لها ما بعدها. ولذا أحببت أن أقف في هذا العنوان عن المستقبل الإسلامي. وفي البداية أقول لماذا نريد أن نتحدث عن المستقبل للإسلام؟ أولا، لأن الواقع الذي فيه غير قليل من الأسى وغير قليل من الألم والمعاناة والدماء النازفة والأعراض المنتهكة والأراضي المستلبة ربما جعل بعض المسلمين يستسلموا لبعض اليأس ويدب إلى نفوسهم كثير من الإحباط، ونحن نعلم أنه لا يأس من روح الله إلا القوم الكافرون. لذا نتحدث عن المستقبل لنزيل كل أسباب اليأس وكل صور الإحباط، فالمستقبل لنا ولديننا يقين بإذنه سبحانه وتعالى. وهو أيضا من باب إدخال السرور على المسلم وتفريج كربته، وهذا مما تعلمونه فيه أجر. فكلما بشرنا بهذا المستقبل كلما
أوجدنا فسحة من الأمل وبصيصا من النور وطريقا ممتدا إلى غد أفضل بإذنه سبحانه وتعالى. الأمر الثاني، لأننا نحتاج بالنسبة للمستقبل أن يكون رافعا للهمم، شاحذا للعزائم، مكرسا لوحدة الأمة، مجمعا لصفوفها. ولذا نتحدث عن المستقبل، لأننا اليوم ربما تفرقت بنا كما يقول العرب أيدي سبأ، فصرنا أراضينا مقطعة وديارنا مشتتة ولغاتنا متباينة، وربما أحيانا حتى أفكارنا وآمالنا متعارضة. لماذا نتحدث عن المستقبل؟ لأننا كذلك نريد أن نكون على قوة في مواجهة الباطل، ولا يمكن أن يكون لنا ذلك إلا عندما ترتسم رؤية الأمل الصحيح، وعندما تكتمل صورة الغد المشرق. حينئذ نكون بإذن الله على قدم ثابتة وعلى جباه شامخة، ويكون لنا قدرة على مواجهة كل الأعداء مهما تنوعت أساليبهم ومهما اختلفت عقائدهم. أما كيف سنتحدث عن المستقبل الإسلامي؟ فإننا سنتحدث من عدة زوايا. الزاوية الأولى الأساسية نتحدث عنه من النصوص الشرعية المعصومة المحكمة. فنحن لا نتحدث هكذا من رؤوسنا، ولا نخبط خبط عشواء، ولا نضرب يمنة ويسرة، وإنما آيات تتلى وأحاديث تروى. ونتحدث عنه أيضا من جهة أخرى من الواقع التاريخي الذي يصدق كل ما ورد به كتاب ربنا وما ثبت في سنة نبينا صلى الله عليه وسلم. والبعد الثالث وهو مهم جدا، أن نقرأ الواقع المعاصر قراءة صحيحة، ليس من قوة ضيقة لا ترى الأفق الواسع، وليس من نظارة سوداء لا ترى النور المشرق، لأن هذا قد وقع وحل بكثير من أبناء أمتنا. سأبدأ ولا أريد أن أطيل، لأني أعلم أن حديثي هذا إليكم إنما هو موجز، كما يقول موجز الأنباء، والتفصيل عندكم. أيها الإخوة الكرام، في المحور الأول محور الوعد الرباني الصادق، المستقبل لأمة الإسلام ولدين الإسلام ولرسالة الإسلام، لا شك في ذلك. نحتاج أن نبصر الناس بذلك، أن نضع أيديهم على الآيات التي هي كفلق الصبح في قوتها وفي وضوح معناها، كما قال الله سبحانه وتعالى: يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم، والنتيجة والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، إنما أنزله الله لكي يظهر على الأديان كلها، وهو ظاهر اليوم. لا تظن الظهور كما سأذكر هو العلو بالقوة والسلطان، كلا، فإن هذا وجه من وجوه الانتصار. أقول أيها الإخوة الكرام، وقد أصر صاحبنا إلا أن يأتي بهذه التقنيات ويلجئني إلى أن ألبس النظارة، يعني لا ألبسها إلا للقراءة، أما أنتم فهكذا أراكم بلا نظارات. أقول أيها الإخوة الكرام، نجد كذلك سبحانه وتعالى يقول لنا ويخاطبنا: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. وهذه الآية خطاب واضح أنه في ظروف الشدة وفي وقت المحنة، وربما في وقت قد يكون هو وقت انكسار الأمة. قال في هذا الأتون وفي هذا الظرف: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون، ليبقى دائما
علونا بإيماننا وبيقيننا وبوعد ربنا لا يتزعزع مهما تقلبت الظروف وتغيرت الأحوال. ثم أيضا وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدون لا يشركون به شيئا. وعد الله لا يخلف الله وعده قطعا، يقين لا بد لنا منه. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إن جندنا لهم الغالبون. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. فهذه كلها نصوص قاطعة ساطعة، بل ما جاء من وعود مطلقة لا ترتبط بسياق معين كما في قوله عز وجل والعاقبة للمتقين. كل عاقبة في كل ظرف في كل زمان في كل مواجهة هي للمتقين، طال الزمان أو قصر، امتدت الظروف والأسباب أو اختصرت. والله سبحانه وتعالى أيضا يعطينا في الجانب الآخر إن الله لا يصلح عمل المفسدين. أهل الباطل أهل الكفر يظهرون بقوة سلاحهم، تنتشر أفكارهم ببهرج إعلامهم، ربما يجلسون خلال الديار من خلال سياساتهم، وربما يتحكمون من خلال اقتصادهم، لكننا نحن موقنون يقينا أنهم إلى زوال وأن عملهم إلى ارتداد، لأن الله قال إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وهذا أمر مضطرد، ولو أردنا أن نأخذ نماذج لوجدنا النماذج كثيرة، وأذكر هنا موقفين اثنين لأنهما يعبران عن يقين بالوعد في المستقبل والوعد القاطع بالنصر بغض النظر عن الظرف الواقع أو الأسباب المادية. فرعون موسى عليه السلام عندما كان يسير ومعه بني إسرائيل وأدركه فرعون، أصحاب موسى قالوا جملة تعبر عن حجم الضعف والخور النفسي واليأس القادم. قالوا إنا لمدركون، وإن بالتوكيد واللام في جواب القسم والإدراك إحاطة من كل جانب، أي لا أمل في النجاة البتة. فجاء القول جازما كلا إن معي ربي سيهدي. وهذا هو عين ما نحتاج إليه وعين ما ينبغي أن نبثه في أبناء أمتنا. موسى عليه السلام حين ذاك لم يكن يعلم أين المخرج، البحر أمامه وفرعون وراءه والقوم قد قالوا إنا لمدركون، فأنى له أن يقول كلا، ونحن نعرف أنها كلمة ردع وجذب وزجر لا تقبل مطلقا أنصاف الحلول. ثم يؤكد إن معي ربي سيهدي. ثم ماذا جاء؟ كيف انتهى الأمر؟ اضرب بعصاك الحجر البحر وما عصى البحر وما عسى العصا أن يصنع بالبحر. لكن الله قال فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. ثم ماذا؟ نجا موسى وغرق فرعون. مشهد نقرأه، آيات نتلوها، حقيقة ماثلة في تاريخ البشرية وفي آيات القرآن، أين نحن منها؟ وبأبي هو وأمي رسول الله عليه الصلاة والسلام في مشهد آخر سجلته آيات القرآن لا يمكن أن نتخيل ما هو أروع وأقوى وأنقى وأرقى منه. في يوم هجرته وكلكم يعرف لا أريد أن أطيل، قال أبو بكر لو نظر أحدهم إلى موضع قدمه لرآنا، قال ما ظنك باثنين الله ثالثهما. وهنا بقيت الآيات تصور هذا الموقف العظيم الإيماني الناظر إلى ما وراء الحجب، إلى ما وراء قدرات البشر، إلى ما وراء كل أسباب الدنيا. ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. والتاريخ مليء بالصفحات والآيات مشرقة بأنوار الأمل.
لا بأس، قد جاء بخاطري مثل ثالث أورده لأنه دائما يأسرني كثيرا في قصة يعقوب ويوسف عليهم السلام. قال إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون ما انقطع عمله ولا انبت رجاؤه مطلقا. وهم يقولون تذكر يوسف حتى تكون عرضا أو تكون من الهالكين. القميص الذي كان في أول الأمر سبب الحزن ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. بين دعاء موسى عليه السلام وبينما حقق الله الدعاء كما ذكر ابن كثير في تفسيره 40 سنة ما يئست نفوس المؤمنين ولا خاب رجاؤهم مطلقا. لذا أيها الإخوة أحسب أننا في حاجة أن نبذر هذه البذور في سويداء القلوب وأن نشعل نارها في النفوس حتى لا يبقى مجال ولا سبب لأي يأس أو إحباط. انتقل إلى النقطة الثانية وهي السنن الربانية الماضية. سنة الله لا تحابي أحدا، وهي كما قال جل وعلا فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. سنن الله واضحة، إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. لابد أن نأخذ الأسباب وأن يكون السبب إيمانيا وأن يكون السبب قرآنيا وأن يكون السبب نبويا. ترجو النجاة ولا تسلك مسالكها إن السفينة لا تمشي على اليبس. هذا أمر واضح. لابد أن نأخذ الأسباب ويقيننا أن السنن ستتكرر وتتجدد لأنها لم تكن مخصوصة برسولنا عليه الصلاة والسلام وليست محصورة في زمن معين من زمن الصحابة أو القرون المفضلة في الأمة أبدا. كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله في كل زمان وفي كل مكان وفي كل ظرف. لا يمكن أن تتخلف سنة الله سبحانه وتعالى بحال من الأحوال. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. وهذا قد لا يظهر مرة واحدة في عموم الأمة، لكن من رحمة الله علينا أنه يتجلى في آحاد أو في مواقع أو في فئات من الأمة يشهد لها حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم الذي سيأتي ذكره لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين لا يضرهم من خذلهم ولا من خلفهم حتى يأتي أمر الله وهم على ذلك. فهذا من سنة الله عز وجل. وسنة الله لا تحابي أحدا. ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت فيهم رسول الله وفيهم صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. لكن لما قالوا لن ننزل اليوم من قلة، لما داخل النفوس عجب، لما اتكأت قليلا بقدر أكثر مما يجب على ما بأيديها وبأسبابها، أراد الله عز وجل أن يكون عقاب في أول الأمر. وهناك لا ننسى طبعا أن هذا الموقف الذي ارتد فيه أول القوم على آخرهم واضطربت الصفوف كان رسولنا الأعظم صلى الله عليه وسلم على بغلته. والبغلة تعلمون أنها ليست سريعة، ليست دابة الحرب بل هي دابة الثبات. وهو يصيح يقول ألا النبي ولا كذب ألا ابن عبد المطلب، ثم يطلب من العباس أن ينادي المهاجرين والأنصار حتى فاوا إليه، ثم كانت الكرة للمسلمين بعد ذلك. إذا أيها الإخوة السنن ماضية ونحن نحتاج أن نتأهل ونرتفع إلى مستوى هذه السنن الربانية التي تتحقق وتتنزل بإذن الله عز وجل. المحور الثالث الوقائع التاريخية الشاهدة لكل ما قلنا، وهي كثيرة جدا أيها الإخوة. لو أردنا أن نتحدث في سيرة النبي عليه السلام يكفينا أن نتحدث عن بدر وما أدراك ما بدر. خرجوا لغير قتال، خرجوا لسمعهم إلى السيوف في قرابها، خرجوا عدتهم ثلث عدة أعدائهم، صورة متباينة تماما. ومع ذلك كان النصر حليفهم وكان نصرا مؤزرا قتلا وأسرا وهروبا. معركة بكل المقاييس مناقضة لكل مقاييسها المادية. وهذا في سيرة النبي عليه الصلاة والسلام كثير. والعجيب أن النبي عليه الصلاة والسلام في مواطن كثيرة أخبر أو بين
نتيجة الحدث والمعركة قبل بدئها. في يوم بدر رمى بالحصى وقال شاهت الوجوه، ثم عين مصارع القوم، قال هذا مصرع أبي جهل، وهذا مصرع عقبة بن أبي معيط، وهذا مصرع أبي بن خلف، فما عدا واحد منهم الموضع الذي عينه رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفي يوم الخندق وعندما جاءه نبأ نقض قريضة العهد، في ذلك الوقت الذي من المفترض أن يكون طعنة خنجر في الظهر كما يقال، وإذا برسول الله يقول الله أكبر الله أكبر، أبشروا أبشروا، بما يبشر أمة مؤمنة بكتابها مستمسكة، برسولها متبعة، بشرعها معتصمة قطعا. ولذلك التصوير القرآني كان في غاية الدقة والبلاغة والروح، إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا، شدة جوع وشدة برد وشدة خوف، ومع ذلك ريح جزء من أجزاء من جند الله عز وجل أطفأت نيرانهم وأكفأت قدورهم، وصاح أبو سفيان إني مرتحل فارتحل. قصة تعرفونها، فتح بلاد فارس والروم شيء عجيب جدا. أبو بكر رضي الله عنه أنفذ 11 جيشا لقتال المرتدين في وقت عصيب وفي ألم ممض على فقد المصطفى صلى الله عليه وسلم، وفي حالة من الاضطراب لوجود هؤلاء الذين ارتدوا هنا وهناك، لكن بقوة الواثق وإيمان المتوكل. والله لو منعوني عقال بعير كانوا يؤذونه لرسول الله عليه الصلاة والسلام لقاتلتهم ولو كنت وحدي. 11 شهرا فقط، وكانت كل هذه الجيوش على أبواب فارس والروم في انتصارات مذهلة وعجيبة. وسأقف الآن وقفة أمام حدث أحسب أنه موضع اعتبار في أن هذه الأمة بما آتاها الله وبما حباها قادرة على تجاوز أسوأ الظروف وأحلكها، وعلى النهوض بعد أشد الضربات وأقساها. وأظنكم تعرفون التاريخ، ابن كثير يذكره بهذا النص تقريبا: في يوم الأربعاء 21 من شهر الله المحرم عام 56 و600 للهجرة، يوم سقوط بغداد ودخول التتار. يصف بعض الأوصاف يقول: كانت جيوش بغداد في غاية القلة والذلة، حتى كان الجند يستعطون عند أبواب المساجد، وأحاطت المغول بدار الخلافة ورموا سهامهم، فأصاب سهم منها جارية يقال لها عرفة كانت ترقص بين يدي الخليفة، لم يكن مهتما ولا معتنيا. قال: واستحر القتل بأهل بغداد 40 يوما وليلة، وقتل فيها 800,000 وقيل 1000 و1800,000، حتى وصل نتن جيفهم إلى بلاد الشام، وسالت ميازيب البيوت من دماء المسلمين. متى ستنهض هذه الأمة؟ تحتاج إلى قرن من الزمان أو عقد من الزمان. التاريخ يقول لنا في أقل من عامين، في يوم الجمعة 25 من جمادى الثاني عام 58 و600 للهجرة، كانت عين جالوت، وكانت صيحته وإسلامه، وكانت هزيمة التتار المدوية، وكان الانتصار الأكبر بعد ذلك يوم دخل المغول والتتار في دين الله، وهم الذين أقاموا هذه البلاد والدول العظيمة، وحكموا هذه الأراضي 8 أو 9 قرون باسم الإسلام، وقد كانوا خصومه، وقد كانوا الذين حاربوه ودمروا حضارته وصنعوا ما صنعوا. سبحان الله. انتقل إلى النقطة الرابعة، وهي الانتصارات العصرية الثابتة. وهنا أظن العجب قد يخالط بعضكم. هل المسلمون اليوم عندهم انتصارات؟ هل المسلمون اليوم منتصرون؟ في غالب الساحات التي ترى بالشكل أو بالصورة المادية كأنهم مهزوم ومغلوب على أمرهم والأعداء متسلطون عليهم. لكن
دعونا ننظر من زوايا أخرى وسنرى أن هناك وجوها من النصر ووجوها من التقدم كبيرة. أولا زيادة الأعداد. طبعا أظننا في بلد هنا يتنافسون في أعداد الذرية ما شاء الله ويكاثرون كل من عداهم في هذه الأرض. المسلمون أيها الإخوة كما تقول الموسوعة المسيحية الصادرة في نهاية عام 2000 تؤرخ للقرن المضى تقول زادت نسبة المسلمين في العالم كله، كانت نسبتهم المئوية 16.3% وأصبحت 19.16% على مستوى العالم، بمعنى أن زيادتهم قاربت 7% من عدد سكان العالم. سواء كان ذلك، لا سنذكر الداخلين في الإسلام، لكن سواء كان ذلك بزيادة أعدادهم، نحن قد نرى في ذلك أنه وما قيمة العدد وغثاء السيل. أقول لا، سنذكر ما يبين أهمية ذلك. وأنا أقول يا أخواني الكثرة فيها بركة. اليوم كثيرون وفيهم غفلة، غدا تكون عندهم يقظة. اليوم كثيرون وعندهم تقصير، غدا يجتهدون. اليوم كثيرون وعندهم أسباب فرقة، غدا يأتلفون. هذا تاريخ الأمم، وإذا نهض العلماء والدعاة بواجبهم ستتغير كثير من الأمور. أذكر نقطة أخرى وهي مهمة أيضا لأننا ننظر بزوايا حقيقية. اليقظة والوعي والالتزام الذي صار يحصل في أجيال أمتنا، على الأقل لو نظرنا إلى 3 عقود لرأينا تغيرا واضحا. أنا أزور بلادا كثيرة وسأذكر لكم بعض ما رأيته بعيني. على سبيل المثال في نيويورك تعرفون هذه المدينة الضخمة، أحد أكبر المساجد في نيويورك عندما يصلون العيد يصلون 5 صلوات، تبدأ من بعد إشراق الشمس ودخول الوقت صلاة عيد بخطبة وإمام ومصلين، ثم ينفضون عن آخره ويأتي غيرهم 5 مرات. لماذا؟ لأن مساجدهم بنيت لهم، لا ليست قليلة، لكن كان المسلمون الذين يشهدون عباداتهم ويواظبون عليها قلة. أما أكثر المدن في أوروبا وفي أمريكا، المدن الكبيرة قلوا أن يوجد مسجد أو مركز إسلامي إلا وهو يصلي الجمعة 2 مرات في كل هذه المساجد. وهذا يعني واضح. وربما لو رأيت مشهدا ملفتا للنظر في موسكو، هذه العاصمة التي الآن قادتها المجرمون يحاربون أهل الإسلام حربا شعواء، صلاة العيد مصورة على مدى سنوات، أمرها مهول والأعداد غفيرة. وهذا ظاهر أيضا وحتى في بلادنا العربية والإسلامية، وهنا أظننا نلمس شيئا من ذلك. الأمر الثالث العودة والتصحيح والبناء في البيئات التي ابتعدت عن الإسلام بظروف كثيرة. سأضرب لكم أمثلة في بعض الجمهوريات التي كانت تحت الاتحاد السوفيتي السابق. جمهورية قرغيزيا وأنا زرتها ووزعنا فيها المصاحف، عندما سقط الاتحاد السوفيتي واستقلت كان عدد المساجد فيها 65 مسجدا، اليوم فيها أكثر من 2000 مسجد. وعندما ذهبنا وجدنا أمورا عجيبة. كنا نذهب نوزع المصاحف فنجد ابن 7 وابن 70. ابن 70 هذا الذي عاش تحت الشيوعية لم ينقطع عن القرآن، وابن 7 صار ينشأ مباشرة في المسجد وفي رحاب القرآن. هذه البيئات يصلون مثل عندكم، نحن في بلاد العرب أقل منكم ترى بكثير، يصلون التراويح يختمون في جل المساجد 3 ختمات في رمضان، كل ليلة يقرؤون 3 أجزاء. هؤلاء الذين يعني ليسوا عربا وكانوا تحت الشيوعية وإلى آخره. تركيا اليوم التي ظلت 70 عاما في علمانية تحارب الإسلام، نجد اليوم أنها
كبير وفيه ذخر عظيم للإسلام والمسلمين. من كان يصدق يوم من الأيام ما يرى اليوم يا إخوان؟ إذا أردنا أن نفعل العمل لا نقارن بالواقع، انظروا ماذا كنا وأين وصلنا. لو أردنا اليوم أن ننظر إلى العالم الإسلامي، أنا ذهبت إلى الصين وزرت الصين غير مرة. الصين طبعا فيها تركستان الشرقية هذه التي تنال يعني أشد أنواع البلاء والأذى، هذه بلد محتل مثلها مثل كشمير ومثل فلسطين، وفي نفس التوقيت بين عام 48 و 49 ميلادية. لا أحد يذكرها، حتى إنهم يعملون أشياء عجيبة جدا، يعملون أشياء ليست مسبوقة. أولا يفرضون في رمضان على الطلاب أن يأكلوا في المدارس، ومن لا يأكل يعاقب في رمضان فقط، في غير رمضان لا يعطونهم أكل أبدا. ويفعلون أشياء عجيبة جدا تتعجب كيف هي صلابة هؤلاء المسلمين رغم جهلهم وعدم وجود كثير من الأسباب. أما بقية المسلمين في باقي الصين فأمورهم جيدة وأعدادهم غفيرة. نحن في بلاد العرب أقول لهم دائما: أنتم تظنون أنكم الإسلام، أنتم قطعة صغيرة من الهند، وأنتم قطعة صغيرة من الصين، حتى في أعداد المسلمين. عندما نقول المسلمون في الهند اليوم 220 أو 250 مليون، يعني أنتم قاربتم أن تكونوا العالم العربي كله. يعني لذلك نحن نقول الهند هذه ردء الإسلام الأعظم. ولذا ستسمحون لي في آخر الأمر أن أقول ما في نفسي مما رأيت، وأنا ضيف ولا تثريب علي، وسأخرج وأغادر فلن يكون هناك خشية أن ينالني شيء. أيها الإخوة، النقطة الرابعة هنا هي الانتصار الحقيقي بدخول غير المسلمين في الإسلام. وهذا الجهد الذي مذهل هو الذي يرعب أعداء الله عز وجل. كلنا نعرف أحداث سبتمبر، الدراسات العلمية التي قامت بها الأمريكان تشير إلى أن الإسلام تضاعف في أمريكا أكثر مما كان ب3 مرات عما كان قبل ذلك، وهذا أمر ظاهر. اليوم هنا الوسائل الإلكترونية، أنا أخبركم عن جهة واحدة عندنا في السعودية، مجموعة من الشباب عملوا مركزا سموه ركن الحوار. أظنكم تدخلون إلى الشبكة العنكبوتية، ادخلوا ضعوا ركن الحوار هذا، يعني لن ينقضي عجبكم منه. لا يعملون دعوة إلا عبر النت. كل أسبوع يعلنون عن الإسلام ما لا يقل عن 100 شخص ويثبتونه، كلهم 5 من هنا و6 من الفلبين و10 من كوستاريكا بالأعداد. ولو ضغطت على الجهة أظننا نشهدها. إذا يعني المستقبل واضح. سأذكر أخيرا نقطة مهمة، وهذه أظن أرى أنكم ينبغي أن تعتنوا بها لعموم الناس ولطلبة العلم على وجه الخصوص. عندنا 6 مزايا وخصائص أكرمنا الله بها لا تشاركنا فيها أمة من الأمم أبدا. كتاب محفوظ لا يغير ولا يبدل، رسول معصوم صلى الله عليه وسلم، وخلافة راشدة أعطيت لكي نكون قدوة لنا، وقرون خيرية مفضلة جعلت أيضا في موضع القدوة، وطائفة قائمة دائمة لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين، وتجديد مستمر. إن الله يبعث لهذه الأمة على رأس كل 100 عام أو 100 من يجدد الهدي. لا يوجد في أي أمم من الأمم كتاب محفوظ، ولا يوجد عندهم رسول معصوم، لكن ما غيروا وبدلوا، وليست عندهم فترة معروفة من تاريخهم محفوفة بوحيهم قائمة بأمر ربهم ممثلة لهدي وسنة نبيهم أبدا. ولا يوجد قدر من الأعلام في أمتنا، لا يوجد في أمة من الأمم مثله. أعلامنا عباد، وأعلامنا زهاد، وأعلامنا علماء، وأعلامنا قادة وحكام في كل المجالات، وأعدادهم لا ينقضي حصرها. إن أردت أن تأخذ تراجم بالقرون من 100 السابعة من 9، إن أردت أن تأخذ تراجم النحاة، تراجم الفقهاء، شافعية، حنفية، تراجم الأطباء، تراجم في كل نوع، حتى القادة والخلفاء. سبحان الله، شيء عجيب جدا ولا ينقضي عجبه.
إذا كل هذا واضح عندنا. نريد أن ننتقل، وأنا أحب أن يكون كلامي مختصرا، إلى العوائق. ما هي العوائق التي ينبغي أن ننتبه لها ونزيلها؟ وهي في ديننا موصوفة ومعروفة وعلاجها موجود، لكن نحن قصرنا وفرطنا. أول الآفات الجهل والانحراف، هذا هو الداء الفتاك الذي سمح للغرب بأفكاره المنحلة والإباحية أن يختطف من أبنائنا فيصنع عقولا في رؤوسهم غير عقولهم، ويصنع في نفوسهم ميولا غير ميولهم، ويجعلهم منتمين إلى غير أمتهم. هذا الجهل اليوم يتمثل في جانبين اثنين كلاهما حذر منه الشارع الحكيم، وبين لنا الرسول صلى الله عليه وسلم فيه شيئا واضحا وظاهرا، إما إلى أقصى التطرف والتشدد غير المشروع كما رأينا من قبل في القاعدة، ونرى اليوم في داعش أشياء ما أنزل الله بها من سلطان، لكن الجهل جعل لهم أتباعا، وجعل من أبناء الإسلام من يفدونهم بأرواحه. وهذا من العجب الذي أخبر به الوحي أيضا، وأخبرنا النبي عليه الصلاة والسلام في أوصاف كثيرة، سواء كانت أوصاف الخوارج أو أوصاف ما يقع في آخر الزمان من هذه الفتن والعياذ بالله. ومن جهة أخرى الذين استبدلوا وبدلوا وغيروا، وصار دينهم دين الغرب ودينهم دين الشرق، وتنكروا لكتاب ربهم ولسنة نبيهم، وبدلوا جلودهم، لم يبقى إلا سحنتهم ولسانهم، وإلا الهوى هوى غير الإسلام، والقلب والوجهة غير الوجهة، نسأل الله عز وجل السلام. وهذا أمر أيضا ظاهر، فلا هذا ولا ذاك. الإسلام بالعلم الصحيح تكون فيه كل الأمور في نصابها، فهو إسلام بجهاد، ولكنه جهاد مشروع، وجهاد قائم على دعوة، وجهاد فيه رحمة. وهذا مهم جدا أن نتحدث عنه اليوم، لأن الكلام اليوم يختلط، فمن متحسس من هذه الأفعال الشنيعة حتى ينفي حتى كاد أن ينفي الجهاد، ومن غالب في الجهاد حتى كاد أن يدعى على قتل كل أحد شرعة لمحمد صلى الله عليه وسلم. نحن نعرف أن الإسلام دين جهاد، والجهاد ماضي إلى يوم القيامة، والله سبحانه وتعالى قد بين فضل الجهاد وفضل المجاهدين، لكنه سبحانه وتعالى بين: لا ينهاكم الله عن الذين يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم. وسبحانه وتعالى بين الوفاء بالعهود وسيرة النبي عليه الصلاة والسلام تبين ذلك بشكل واضح. ولو نظرنا إلى الواقع العملي كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يؤكد على أن الجهاد ليس لقتل الناس ولا لإزهاق الأرواح. والمثل الواضح في هذا في يوم خيبر لما أعطى النبي صلى الله عليه وسلم الراية لعلي بن أبي طالب وقال: امضي ولا تلتفت، فوقف قال: يا رسول الله أقاتلهم حتى يكونوا مثلنا؟ قال: انفذ على رسلك حتى تنزل بساحتهم فادعوهم إلى الإسلام. فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. إذا هذا القائد وجده سيتشوفون إلى ماذا؟ إلى قتل الناس أو إلى إسلامهم؟ وما قال لهم الآن بكل واحد تقتلونه، قال: لا، بكل واحد تهدونه. إذن هذا هو المنطلق، وما السيف إلا ليزيح الأسباب التي تحول بين الناس وبين دين الله عز وجل وبين الاستجابة لدعوته. فإذا الجهل هو الذي ولد كل هذه الكوارث في أمتنا يوم قصر أهل العلم في بيان الحق وتعليم الناس، أو يوم اشتروا بدينهم ثمنا قليلا كما نرى في حال بعض أهل العلم أعاذنا الله وإياكم أن نكون منهم. مسألة ثانية، وهذه أحسب أنها من الآفات التي فتكت بنا فتكا عظيما، وهي آفة الاختلاف والتنازع. ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. والاختلاف سبحان الله هو
فطرة في البشر أصله. الناس الله عز وجل من عظيم خلقه وقدرته كل الخلق والبشر لهم عينان، لهم هيئة واحدة، لكن سبحان الله كل بسحنته، حتى التوأم تستطيع أن تفرق بينهم. وهذا الاختلاف في جملته هو اختلاف الرحمة واختلاف التنوع، وقليل منه اختلاف التضاد، وحتى اختلاف التضاد من منشأه فهم لا يتحول إلى خلاف وإلى نزاع وإلى شقاق. وكلنا يعرف وأنتم أهل العلم، لكن دائما يحضرني هذا النموذج الجميل بين الإمام أحمد والإمام الشافعي. قالوا يزورك أحمد وتزوره، قلت وإيش؟ ها؟ أحد يذكر؟ قال يزورك أحمد وتزوره، قال فالفضل في الحالين له، قال إن زرته فلفضله أو زارني فلفضله، فالفضل في الحالين له. كلام جميل. وفي رواية ابن الإمام أحمد أنهم قالوا له من هذا الشافعي؟ لا تفتأ تدعو له. من تدعو؟ كل مرة تدعو الشافعي. قال يا بني الشافعي كالشمس للدنيا والعافية للبدن، فانظر هل لهما من عوض أو عنهما من بدل. ونفس الشافعي هو لما خرج من بغداد قال خرجت من بغداد وما تركت فيها أعلم ولا أورع ولا أزهد ولا أعبد من ابن حنبل. وهذا له مذهب وهذا له مذهب. سبحان الله، كيف نختلف نحن اليوم وأعداؤنا متحدون ضدنا؟ كيف نختلف على ما ينبغي أن نكون مجتمعون عليه؟ نحن نختلف أحيانا على مسائل من كتاب الله ومن سنة رسوله وهي الجامعة. والنبي صلى الله عليه وسلم كما تعلمون لما خرج مرة وكان أصحابه يقرؤون القرآن فاختلفوا، فخرج وكأنما فوقع في وجهه حب الرمان، قال اقرأوا القرآن ما ائتلفت عليه قلوبكم فإذا اختلفتم فيه فقوموا عنه. لا ينبغي أن نحول أسباب الائتلاف إلى اختلاف، وأحيانا يكون اختلافنا منشأه كما بينا الله عز وجل، إما أننا نتبع بالحق أو بالباطل تعظيما في غير موضعه أو ميلا عاطفيا في غير مجاله الصحيح، وهذا لا يزيدنا إلا بعدا عن الله وإلا ولوجا في هذه المعضلات والمشكلات. وهذا باب واسع، إن كان أهل العلم واقعون فيه فهم في هذا قدوة سيئة لمن وراءهم، فإن كان العالمون الربانيون الموصولون بالله عز وجل الذين يحملون في صدورهم كتاب الله وربما كذلك يحفظون سنة رسول الله عليه الصلاة والسلام لم يكن ذلك كله قائدا لهم إلى أن تلين قلوبهم وأيديهم لإخوانهم، فإن في هذا خطرا عظيما. وأذكر هنا أن الذهبي في ترجمة الشافعي نقل أن الشافعي لقي يونس الصدفي فتناظر في أمره واختلف في مسألة حتى علت أصواتهما ثم افترقا، فلما كان اليوم الذي يليه لقي الشافعي يونس الصدفي فأخذ بيده وقال يا أخي ألا يصح أن نختلف ونأتلف؟ قال علق على هذا الذهبي قال وهذا من حسن أو من عمق أو من حسن فقه الشافعي رحمه الله. مسائل لا تحصى يمكن أن يكون فيها الاختلاف، ولذلك ينبغي أن أقول إن من أشد وأصعب وأسوأ أنواع الاختلاف ما يكون بين أهل العلم، لأن عندهم بصرا بالحجج وعندهم قوة في الاستدلال، وكل إذا أراد أن يحزب الناس معه قال أنا الحق معي وهذا دليلي وكذا وكذا وكذا، بينما ربما لو كان منصفا مع نفسه لرأى أنه يدعو لا إلى حق وإنما إلى أمر آخر. لذلك التربية الإيمانية التي تنقاد للحق هي أمر عظيم، وربما نرى أمثلة فريدة في سير الصحابة رضوان الله عليهم كيف لما اختلفوا كانوا مسارعين بهذا الاختلاف، والمبادر منه
يسرع، لأن النبي عليه السلام قال وخيرهم الذي يبدأ بالسلام كما نعلم. هذا أمر واضح. قصة ربيعة بن كعب الأسلمي مع أبي بكر رضي الله عنه لما تنازع في نخلة قال هي لي قال لك، فمضى مضى أبو بكر إلى النبي عليه الصلاة والسلام يريد أن يخبره بالأمر، فمضى ربيعة مهرولا مسرعا يريد أن يسبقه. سأله بعض قومه ماذا حصل؟ قال كذا كذا. قال أنت على الحق. قال ويلك، يغضب أبو بكر فيغضب رسول الله لغضب أبي بكر فأهلك. مسألة ليست هنا أنا متنازل عن أي شيء، لأن هناك ما هو أعظم، ونحن اليوم لدينا مواجهة أكبر وأعظم في مواجهة أعداء الإسلام. هو اليوم لا يفرقون بين من هو متمسك بالسنة أو متساهل فيها، بين من هو حنفي وبين من هو شافعي. هم يستهدفون اليوم كل مسلم، حتى المسلمين غير العارفين بإسلامهم يستهدفون وقد استهدفوا. عام 93 وقبلها بقليل كانت أحداث البوسنة والهرسك، وأظن بعضهم على الأقل يعرفها تاريخيا. أهل البوسنة والهرسك مساكين أكثرهم لا يعرفون شيئا عن الإسلام إلا اسمه، وبقي اسمه محمد واسمها خديجة وفاطمة، لكن لا يعرفون ولم يكونوا ملتزمين بالإسلام، لكن على هويتهم الإسلامية، على اسمهم أو على ختانهم كانوا يقتلون ويبادون، وقد قتل منهم آلاف مؤلفة، واغتصبت نساؤهم وهجروا من أرضهم وفعل بهم الرفاعين. كل هذا الأمر فقط. أمر رابع وخطر رابع وهو قريب مما ذكرت، هو الاختراق والانبهار. الاختراق الذي اخترقت به صفوفنا، فكان من بيننا من هو عدو لنا ناطق بألسنتنا يجوز خلال ديارنا، ولكنه يخدم أعداءنا. وهذا قد جرى في الأمة عبر عقود متعاقبة، لما نشأ في أبناء الإسلام من لا يؤمن بالإسلام حقيقة وهو أقرب إلى النفاق، أو هو مسلم بالهيئة والصورة ولكنه في العمل والولاء، وخاصة الولاء هو لغير أهل الإسلام. وهذه نقطة يعني خطيرة ومهمة. من الأسباب حتى لا أطيل المحادة والمجاهرة. في تاريخ الإسلام هناك كان قدر كبير من ارتكاب المعاصي ووجودها ونحو ذلك، لكن لم تكن المحادة المعلنة والاستبدال الجذري الكبير لتحكيم الشريعة. هذا حصل مع بدايات التغير الذي جرى عند سقوط الخلافة. قبل ذلك لم يكن يحكم بأي شرع سوى شرع الله عز وجل، حتى مع كل ضعف أو قصور. لكن بعد هذا صار هناك أحكام وقوانين تناقض ما في كتاب الله وسنة رسول الله ويحكم بها في ديار الإسلام. وصارت هناك منكرات ظاهرة كالربا وصناعة الخمور. يعني هناك بلاد من بلاد المسلمين فيها تصنع أشهر أنواع الخمور التي تباع عند غير المسلمين أو تباع في ديار غير المسلمين. هذا كله لا شك أن له خطر، أو أنه أثرا عظيما وخطرا كبيرا على أمتنا ينبغي تداركه كما سأذكر الآن في نموذج سريع. وآخرا ليس آخرا التخلف والضعف، وأعني به هنا الأسباب المادية العلمية. نحن لسنا متقدمون في العلم ولا متميزون في الصحة ولا جيدون في البنية التحتية ولا شيء من ذلك، بل حتى في الموازين العملية تضييعنا للأوقات أكثر، أداؤنا للأعمال أقل إتقانا في الجملة. وهذا مبني على دراسات كثيرة ولا أريد أن أذكر إحصاءات لكنها كثيرة وموجودة. بينما أخرى لا دين لها. نحن ديننا دين الإتقان، إن الله يحب الإحسان، كتب الله الإحسان على كل شيء. ديننا دين الجد والعمل، وكل هذا موفور في نصوص الكتاب والسنة، ومع ذلك نحن مفرطون ومقصرون ومتجاهلون لذلك. كان عجبني كلمات الغزالي المتأخر الداعي المصري العالم، كان يقول: نحن الله عز وجل كفانا شأن الدين ونهانا عن الابتداع. الدين كامل فلا بدعة، لا نحتاج إلى الابتداع.
وفتح لنا باب الدنيا وأمرنا بإيش؟ بالابتداع فيها، نبدع ونخترع ونفكر. قال فاحنا عكسنا الآية، صرنا نبتدع في الدين ونتبع في الدنيا. في الدنيا كلنا الآن أخرجوا ما في جيوبكم من الهواتف مصنوعة هنا أو هناك، ليس شيء منها مصنوع بيدنا. حتى هذا اللباس الذي نلبسه، حتى هذه الألبسة، كيف هذا؟ ينبغي أن يكون هناك استدراك، والاستدراك ليس بعيدا عن طلبة العلم. قد لا تكونون أنتم الذين ستكونون أصحاب التقنية، لكن وعي العالم والداعية وقوله للناس إن هذا من فروض الكفاية، وإنه يجب أن ينتدب له بعض فئام من الأمة، وأنه إذا انتدبوا أنفسهم له صاروا بذلك المجاهدين وفي ذلك مأجورين، وهم لأمة محمد الناصرين، وهم بأسباب القوة آخذين. هنا يختلف. لكننا اليوم وجدنا أن من يعمل في هذا كأنه لا شأن لنا به، اللهم أنه يصلي وكذا، وكأننا نفضل عليه غيره من طلبة العلم. وربما طالب العلم هذا مقصر ومنفرط في أمور ينبغي أن تكتمل النظرة حتى نأخذ بأسباب القوة كلها، وهذا أمر ظاهر لا أريد أن أطيل فيه. سأختم أيها الإخوة بمثال تاريخي، وأبقى في محطتي الأخيرة في الهند هنا، وهذه المحطة التي قلت لكم إني لا أخشاها لأني ضيف، وأظن عند العرب ما الذي تعرفون عند العرب يقولون من أخذ الأمان خلاص يعني يأخذ له الأمان. في التاريخ تجربة عظيمة فريدة جاءت على حين ضعف من الأمة بتفرق، وعلى حين زيغ من الأمة بانحراف، وعلى حين تفريط الأمة بارتكاب المحرمات. صورة موجودة كانت في فترة الحملات الصليبية. سيرة صلاح الدين وتجديده لإصلاحه بشكل عام نستطيع أن نقول أنه خاض 4 معارك مهمة. المعركة الأولى معركة الاعتقاد الصحيح، فأبطل الرفض والتشيع وأنهى دولة الفاطمية في مصر، وكان له في هذا مع غيره جهد مذكور مشكور. ومعركة الأخرى هي معركة المعاصي والمجاهرة بها، فأبطل الحانات والخمارات وأشاع الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. ومعركة ثالثة هي معركة الجهل، حيث أسس المدارس للعلوم الحديث والفقه في بلاد الشام ومصر، وأكثر الموجود منها إنما هو من زمنه وزمن نور الدين قبله رحمهم الله ورضي الله عنهما. ومعركة رابعة هي معركة الوحدة، فضم في إمرته ووحد تحت لوائه مصر والشام واليمن والحجاز. فلما تهيأت كل هذه الأسباب يسر الله بعد ذلك فتح بيت المقدس، وكان ذلك عبر امتداد من الزمن ليس بقصير، وكان فيه دور لنور الدين زنكي ولمن كان قبله وبعده، وهكذا كما تعلمون. وهنا في الهند عندكم أعلام أورنجزيب حلمكي والملك مودود وغيرهم من الذين أقاموا الإسلام وأقاموا العدل، كانت ممالكهم نموذجا من النماذج التي تحتذى في إقامة الدين وقوة الدنيا في الوقت نفسه. أيها الإخوة الكرام، اليوم كما قلت لكم في البداية أمتنا تمر بظرف عصيب، ومنطقة قلب الإسلام إذا صح التعبير في بلاد العرب ترونها وهي تموج اليوم بأحداث عنيفة وقوية وممتدة ومختلطة وما تزال تتفاعل. واليوم ساق الله الأحداث لكي تجمع أو تقرب على الأقل بين المسلمين السنة من العرب والأتراك. هذا مبدأ، لكن عندي أنا أن مسلمي الهند وأن مسلمي الملايا هذه كتل 4 هي أعظم كتل الإسلام وأقواها، والتي ينبغي عاجلا غير آجل أن يكون بينها من التواصل والتوحد وتبادل وجهات النظر وتبادل أسباب القوة حتى على المستوى الشعبي وإن لم يكن على مستوى الحكومة، وهذا مطلوب. فإننا نؤمل من وراء ذلك أن يكون أمر القوة في مواجهة الأعداء والنصر عليهم أسرع وأقوى وأظهر. لا يزال عندنا بعض الانبتات والضعف في التواصل بين هذه الكتلة العظيمة هنا
في بلاد الهند، وعدتها كبير، عددهم كبير، ويشكلون أكثر من ثلث الإسلام والمسلمين. نسبتهم تقرب من 40%، لأن نتكلم عن الهند يعني شبه القارة الهندية كلها، الهند وباكستان وبنغلاديش وكشمير، كم فيها من المسلمين؟ العدد يصل إلى 500 مليون تقريبا وأكثر من ذلك. وما عمد الاستعمار للتفريق وفصل هذه الكتلة إلى دول إلا خوفا من أن تبقى هذه الكتلة القوية كلها في حكم واحد أو في بلد واحد. وإلا اليوم خاصة غير أهل البلد لا يفرق بين أهل الهند وأهل البنغال لا في الهيئة ولا في السحن، وفي امتداد العلاقات والقرابات والقبائل والجموع والأرض وطبيعتها وكل ذلك. ثم أختم أيها الإخوة بأنني في زيارتي هذه القصيرة رأيت أمورا، من أولها أني أشعر أن أهل العلم المعتنين به والذين يعكفون عليه عندهم قدر غير محمود من الانعزال عن بقية المجتمع. لا أقول منعزل، لكن قدر من الانعزال. فلا هيئتهم ولا لغتهم ولا تفكيرهم ولا عطاؤهم يكفي لهذه الجموع الغفيرة. كم في هذه الجامعة، وكم في تلك الجامعة، وكم في كل المدارس الإسلامية؟ كم عددهم؟ هل يصلون مليون؟ لا يصلون، ولو وصلوا إلى مليون. فماذا صنع هذا المليون ل250 مليون؟ أين هو منهم؟ أين هو في طرقهم؟ أين هو في بيوتهم؟ أين هو في مدارسهم؟ أين هو في مناهجهم؟ أين هو في كل حال من أحوالهم؟ هو ينظر، وهذه ميزة هنا في البلاد، جل المسلمين ينظرون إلى طالب العلم وإلى الداعية وإلى العالم نظرة فيها من التوقير والإجلال شيء عظيم، حتى كأنك لو قلت له ارمي نفسك في البحر لاستجاب لك. فكيف لا نستثمر هذا بالقدر الذي يجب؟ نحن لا نريد أن نحدث بعضنا بعضا، وهذا جيد في دائرة العلم الذي نتواصى به ونتباحث فيه، وجيد أكثر كذلك في ناحية ما نتواصى به من العمل، لأن العلم إنما هو العمل، وإلا ما فائدة أن نتعلم؟ العلم أول فائدة له أن تزكو نفوسنا وتتطهر قلوبنا وتصبح صلتنا بالله عز وجل يعني حسنة وخالصة وعلى الوجه المرضي بإذنه عز وجل. والأمر الثاني أن نقوم بالواجب في تبليغ هذا الدين، وفي إحياء القلوب، وفي إرشاد العقول، وفي تقويم السلوك، وفي الأمر بالمعروف، وفي النهي عن المنكر، وفي النهضة بالأمة، وفي كل ما يدين الحياة. فإسلامنا ليس محصورا في الجامعات ولا يعني محدودا في المساجد كما تعلمون جميعا، وكما أحسب أنكم تقومون بذلك، لكنني أدعو إلى المزيد، لأن الساحة واسعة والأعداد غفيرة والحاجة ملحة في ميادين كثيرة أحسب أنكم تحتاجون إليها. الأمر الثاني هو متعلق أيضا بساحات طلب العلم وميادينه ومدارسه. أما العلم فأشهد أن من أقوى البلاد التي أكرمها الله عز وجل بالحفاظ على النهج العلمي التقليدي التأصيلي الأساسي هي الهند. يعني في بلاد الشام موجود، في مصر، لكن القدر الكبير والاهتمام الواسع شاء الله أن يتوارث في هذه البلاد، وهذه نعمة كبرى ومزية عظمى، لكنها تحتاج أن تكمل وأن تجمل. أريد بعد هذا كله أن نحول أو أن نأخذ من العلوم الشرعية المتصلة بالواقع والمرتبطة به وتطوير، لا أقول المقررات، وإنما طريقة التدريس بما يفيد. اليوم نحن نتحدث هنا، وربما حديثنا هذا يمكن أن ينقل إلى آفاق الدنيا فينتفع به الآخرون. وهناك صور كثيرة من أنواع الاتصال، سواء كان بالناس والجمهور أو بالوسائل والوسائط، أو حتى في النظرة إلى مسائل. سألت اليوم سؤالا، وأنا كما قلت أريد أن أقول لكم ما في خاطري. سألت قلت:
هل يدرس في هذه المدارس العريقة عبر سنواتها الطويلة، يدرسون 5 سنوات و6 سنوات و8 سنوات، هل يدرسون شيئا من علم التربية أو علم يعني علوم مخصصة في بعض الجوانب التي تفيد؟ قالوا لا. فقلت لا تضيق هذه السنوات بشيء من هذه المعارف التي هي من صميم ديننا أيضا، وهي أيضا عريقة في تاريخنا وفي سيرة نبينا عليه الصلاة والسلام. بل كل هذه العلوم الحديثة في الدعوة والتربية وغيرها لو نظرنا إليها، بل لو نظرنا إلى ما صنف فيها من أهل العلم لوجدنا أنها كيانا قائما يردنا إلى كتاب الله ويربطنا بحديث رسول الله عليه الصلاة والسلام في روعة مبهرة، ويعطينا أدوات نستطيع بها أن نجعل علمنا هذا قادرا على أن يصل إلى الناس بأساليب وبتأثير إيجابي، لأن نحن نريد النتيجة والثمرة. ولا أريد أن يعني أزيد في هذا. نقطة الأخيرة أيها الإخوة الكرام، كم أتمنى أيضا أن نحقق الصورة الحقيقية للعلم رحم بين أهله، فيكون التواصل بين أهل العلم أقوى وأوثق على اختلاف المدارس والمناطق، خاصة ما شاء الله الهند قارة. يعني أنا مشيت فيها الآن، يعني نصف الوقت الذي كنت في هذه البلاد كنت في سفر، إما في السيارة وإما في القطار. بقي شيء لم نركب الدواب بعد، هذا يعني وعدنا أن نؤجله إلى زيارة قادمة إن شاء الله. لكن أقول يا إخوة، بلادكم متغامرة الأطراف، والمدارس والعلماء يحتاجون إلى نوع من التكامل الدائم، لأنهم إذا اجتمعوا سيكون لهم نظر في أحوال المسلمين في كل هذه الرقعة المهمة وهذا التجمع القوي العظيم. اليوم أنا أقول لكم في بلاد العرب لا أحد يدرك ما الذي يجري هنا وما هذه الجموع وما هذه العلوم، قليل. طبعا ليس هذا تقصير منكم وإنما أيضا من هنا وهناك، لكن هنا أيضا يحتاجون إلى هذا. أيها الأخوة الكرام، لا أود أن أطيل، قلت إني يعني أحببت أن أذكر بعض الخواطر والمشاعر ليس فيها يعني علم تجهلونه وليس فيها يعني فقه تحتاجون إليه، ولكن لعلها خواطر تثير بعض الأفكار وقد تكون مثارا لنقاش فيما بعد، وقد يجعل الله سبحانه وتعالى في بعضها خيرا. مستقبل هذه الأمة مستقبل مشرق زاهر، وكل أعدائها خاسرون ومخذولون ومهزومون عاجلا أو آجلا. نحن نحتاج أن نتقدم ونتمسك ونقود الصفوف ونعلن الراية الإسلامية واضحة لا غبار فيها ولا التباس لها، وفي الوقت نفسه أن نكون مع أبناء أمتنا في كل ميادينهم وفي كل شؤونهم حتى تكون الأمة كلها على قلب رجل واحد. أسأل الله سبحانه وتعالى كما جمعنا وإياكم في هذا المكان أن يجمعنا وإياكم في مستقر رحمته ودار كرامته، إخوانا على سرر متقابلين في مقعد صدق عند مليك مقتدر. وأسأله سبحانه وتعالى أن يجعل لنا في هذا اللقاء أجرا، وأن يكتب لنا من بعده نفعا، وأن يجمعنا وإياكم دائما أبدا على طاعته ومرضاته، وأن يجعل هذا آخر العهد بكم هنا في بلادكم أو في بلادنا، تزوروننا وتشرفوننا إن شاء الله. وأكرر الشكر لفضيلة الشيخ سفيان ولقائمين على هذه الجامعة، للمشايخ الفضلاء الذين تواضعوا واستمعوا لأخيهم، ولكم أنتم جميعا حتى يأذن الله سبحانه وتعالى تجدد اللقاء. استودعكم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جزاكم الله خير. جزاكم الله خير. لو عندكم سؤال ممكن أن تستفسر. قبل السؤال إني أرحبك كما رحب أستاذنا الجليل مولانا محمد شكيب القاسمي في بداية الخطبة. لي سؤالا. قد وصل الخبر العظيم إلى بلادنا الهند أن في العرب قد وقعت حادثة عظيمة في السنوات الماضية. ما الوجه لهذه الحادثات؟ والسؤال الثاني
أن في المدينة المنورة جامعة عظيمة، الجامعة الإسلامية الشهيرة للمدينة المنورة، أن متخرجيها قد إذا وصلوا إلى بلادنا هم يصبون أسلاف الإسلام. ما هذا الوجه؟ هم يظهرون في هذه البلدة المكرمة أننا غير مقلدين، وهم أيضا غير مقلدين. هذا الخبر صادق أم كاذب؟ جزاك الله. ممكن بعد السؤال. السلام عليكم. ما شاء الله كما خطرت في الخطبة المستقبل الإسلامي ومنشآته ومقوعاته وأيضا أقوالهم وأحوالهم. في هذا الزمان عندنا علم ومعلومات كثير، ولكن ما وجد بيننا الإخلاص الكامل والتقوى والاقتصاد في الأمور كلها، وخاصة الحب، كما قال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال تعالى في موضع آخر: واقصد في مشيك، واقصدوا في الأمور كلها. نعم، فالتمس في حضرتك أن أخطب بيننا، قل لنا الصورة التي ترشدنا إلى الإخلاص الكامل والتقوى والحب، وخاصة الاقتصاد في الأمور كلها. جزاك الله خيرا عنا وعن جميع. السلام عليكم. الضيف المبجل، ما رأيك في جماعة داعش؟ هل هي جماعة الإسلامية أم لا؟ والناس يشرسون فيها في ديارنا، ومن مؤسسها؟ كل الأسئلة. أظن حينما أشاهد وكلكم تشاهدون اختلاف علماء هذا العصر لا يخلو عن الفساد. ما جوابه؟ قاعد قليل. آخر ما قلت. نعم. اختلافات علماء هذا العصر لا يخلو عن الفساد. لا يخلو عن الفساد. لا يخلو عن الفساد. السلام عليكم ورحمة الله. فضيلة شيخنا الكريم، عندي سؤال: بأي نظرة تنظرون بإخوان المسلمين في مصر وسوريا؟ قدم أمامنا. مصر وسوريا وماذا؟ قدم أمامنا، يعني وجهة قدم أمامنا. الحرب الثالث أوقع بدأت أسبابه أم لا؟ السلام عليكم. إني أريد أن أسألك عن الإخوان المسلمين. نعم. وإني أريد الثاني: لماذا خالفت المملكة السعودية العربية الإخوان المسلمين في مصر وتوافق أبا الفتاح السيسي؟ ماذا تقدم السعودية للأمة بشأن مستقبلها؟ بسم الله. ما فهمت ما الذي يقصد. كأنه يقول هناك أحداث كبرى في العالم العربي. أقول هذه الأحداث التي حصلت هي كما يقولون في علم الاجتماع البشري أحداث متوقعة، لأن الناس عانوا من الظلم والقهر واستلاب الحقوق والعدوان عليهم وقتا طويلا. ومن المهم كذلك أن نقول أنهم عانوا من الفتنة في الدين بما كان من اضطهاد واستهزاء. وأظنكم تعرفون مثلا بالذات في تونس كانت يعني بلدا عجيبا في محاربها للإسلام. كان عندها سياسة مشهورة اسمها سياسة تجفيف المنابر، حتى غيروا المناهج. ومثل ذلك حصل في مصر. في مصر كان في كل مراحل الدراسة إلى الثانوية يقرؤون 7 أسطر عن عثمان بن عفان ونصف صفحة عن عمر بن الخطاب فقط. لو أريكم مقطع تجدونه في اليوتيوب
مدهش قريب حديث يسألون بجوار إحدى الجامعات أو بجوار الجامعات، يسألون شبابا وشابات أسئلة بسيطة عن الإسلام. أذكر أسماء 4 من الصحابة، بعضهم لا يجيب، لا يعرف أن يجيب. فهناك قدر كبير جدا كان من التجهيل والمحاربة للإسلام. فثار الناس في هذه البلاد التي عرفتم، في تونس وفي مصر، وجرى مثل ذلك في اليمن وفي ليبيا وغيرها، وهي في الجملة فيها خير، لأنها كانت من الناحية الإنسانية دفعا للظلم، والظلم ينصر حتى وإن كان في الجاهلية. تعرفون النبي عليه الصلاة والسلام كان يقول حلف الفضول الذي كانوا فيه ضد الظلم هذا أمر مشروع. ثم إن العاملون للإسلام، العاملين للإسلام والدعاة لهم وقت طويل وهم يعانون ويعملون. فلما حدثت هذه الأحداث كانوا كما يقولون في الوقت والمكان والجهد الصحيح، فكانوا في المقدمة سواء كان في مصر أو في تونس أو في غيرها. ولما جاء الوقت الذي كما يقولون بالانتخابات وكذا في كل هذه الدول، بغض النظر عن التسميات إخوان أو غير إخوان، كان الحظ الأعلى والأنسى والأكبر للمسلمين وللدعاة، وهذا كان واضحا وجليا، وكان يعد استفتاء عاما لأنه تكرر في أكثر من جولة ودورة. وهنا اتضح الأمر لدى أعداء الإسلام بأن هذا التغير هو إسلامي الوجهة والنكهة والغاية، وأنه لن يكون في صالحهم. فأخذوا في الأسباب التي يصدون بها كل هذا التغير، وحصل ما يعرف الآن بالثورات المضادة، وكان أعنفها وأقساها وأظهرها في مصر لمكانتها وموقعها وتأثيرها في العالم العربي كأكبر دولة وفيها الأزهر، وهناك عدد كبير من الملبسات، ليست مثل تونس بلد صغير وإلى حد ما متطرف ونائي في موقعه، وليست أيضا مثل ليبيا في عدد سكان قليل وفي منطقة جغرافية معينة. ومع ذلك حصل في كل الساحات حصلت هذه المواجهات، ولا تزال إلى يوم الناس هذا. وكانت بؤرتها الكبرى المؤثرة التي تبلورت في أقصى صورها إلى اليوم هي في بلاد الشام، في سوريا على وجه الخصوص. ولكن كل هذا أولا جرى به قضاء الله وقدره، ونحن نؤمن بقضاء الله وقدره خيره وشره ونرضى به وننتفع بما يجري به قضاء الله وقدره، وفيه خير كثير تميزت به الصفوف وحصلت به يقظة كبيرة، وشعر الناس بحقيقة الإسلام وبحقيقة الحاملين له والداعين إليه وحقيقة أعدائه. وهذا أمر كان من المحال أن يحصل بأي سورة من الصور في مثل هذا الوقت القصير. واليوم ثقوا تماما أن الجولة بدأت تنتقل. وقبل أن أقول أن الجولة تنتقل انتبهوا إلى أمر مهم. كل ما يمكن أن تتخيلوه من أسباب العدوان جرى في هذه الأحداث، سواء كان بالقوة العسكرية قتلا، أو كان بقوة الظلم سدا، أو كان بقوة الحكم تضييقا في الاقتصاد، أو كان بقوة الاعتداء على الأعراض. كل ذلك حصل بأبشع ما يمكن. والمتصور، ومثل ذلك طبعا في سوريا أكثر، متصور أنه من الذي هؤلاء ليس عندهم قوة أصلا. المتصور أن ينتهوا، أن لا يكون لهم قدرة على أن يقفوا ويثبتوا. كل هذا بفضل عز وجل ثابته، وبدأت موجة العداء أو موجة المواجهة هي التي تنحسر. وهذا في مصر وسيظهر، وظهر الآن في تونس الحزب الذي تسلط الآن وتفرق وبدأت خصوماتهم فيما بينهم، والله عز وجل يجري قدره حتى تتضح الأمور والله.
أما المدينة وطلاب المدينة وأي أحد، نحن عندنا أمران أساسيان: مرجعنا نص الحكم الشرعي، النص الشرعي في القرآن والسنة هو الذي يحكم علينا ويحكم بيننا. فمن جاءنا بغير ما يتفق معهما يعني بهدوء وحكمة نقول له قولك ليس صائبا وننصح. والأمر الثاني وهو مهم جدا أن مرجعنا إلى النصوص الشرعية مع فقه المصالح والمفاسد المتعلق بتنزيل النصوص على الواقع، وكلنا يعرف هذا وتفقهونه وتقرؤونه في القواعد الفقهية وتقرؤونه في يعني مسائل الفقه. والنبي عليه الصلاة والسلام ترك نقض البيت وبناءه على بابين، قال كما قال لأم عائشة: لولا أن قومك حديث عهد بالإسلام لنقضت البيت وقمته على بناء إبراهيم وجعلت له بابين. هناك أمور ليس كل أمر إنفاذه في وقته خير. الأمور الفردية نعم، الإنسان لابد أن يقيم أمر الله في نفسه، وربما حتى في نفسه أحيانا إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان، هذه أمور فيها اجتهاد. فمن جاءنا من المدينة أو جاء من غير المدينة لا أحيا بعد رسول الله عليه الصلاة والسلام ولا تزكية لأحد. كونه جاء من المدينة أو من مكة لا يعني أن قوله لا يرد أو أنه أفقه الناس أو أعلمهم. والأمر المهم في هذا أننا نعرف أن الخلاف شر، فمن سعى بأمر فيه خلاف وأصر عليه فهو خارج عن مقتضى الحكمة والمصلحة، كما ذكر ابن القيم رحمه الله في إعلام الموقعين، قال: كل مسألة خرجت من مصلحة المفسدة فليست من الشريعة في شيء. وقد ذكر الشاطبي أيضا رحمه الله في الموافقات، قال: من البدع الفتح على الناس بما لا يعرفون، لأنه استشهد بحديث علي بن أبي طالب رضي الله عنه: حدث الناس بما يعرفون تحبون أن يكذب على الله ورسوله. قال: فالكلام بالناس فيما لا يعرفون هو من البدع، وهذا أحيانا يفتح على الناس بما لا يعرفون ويثير عندهم بلبلة. وكلكم يعلم أن الأئمة أنكروا هذا وتوقفوا فيه، كما كان الإمام أحمد رحمه الله لا يحب أن تروى أحاديث محمد بن حسن لا يحب أن تروى أحاديث الغرائب، والإمام أحمد الحديث الطوال، والإمام مالك الأحاديث الأسماء والصفات، لأن الناس كانوا لا يفقهون فيها فتحصل لذلك يعني أمور من المفاسد. ثم فقه الصحابة رضي الله عليهم كان يدعو إلى الائتلاف وليس إلى الاختلاف. وابن مسعود رضي الله عنه قال كما تعرفون: صلى خلف أبي بكر وخلف عمر وخلف عثمان، وكانوا يقصرون ثم أتم عثمان فأتم معه. قالوا: قلت إنك صليت خلف أبي بكر وعمر وكانوا يقصرون الصلاة ثم أتممت مع عثمان. قال: الخلاف شر. هذا فقه الحكمة، فقه أهل الإيمان. والإمام علي رضي الله عنه كان يقول: صفو كدر الجماعة خير من صفو الفرد. الجماعة مع وجود كدر خير من الفرد وإن كان ظن أنه على صفاء، لأننا أمة. الله عز وجل خاطبنا قالوا أن هذه أمتكم أمة واحدة. لم يخاطبنا الإسلام كأفراد، نحن كأفراد متعبدون لله، كل سيقف بين يدي ربه ويحاسبه، لكن الأمة كلها بمجموعها أخرجت للناس، فهل قمنا بواجبنا نحو الناس؟ نحن أمة أراد الله عز وجل أن نكون شهداء على الناس، فهل نحن مؤهلون للقيام بالشهادة على الناس؟ نحن أمة قال الله عز وجل: تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. هل نحن نقوم بهذا؟ هذا هو وصف الأمة. والله عز وجل لما وصف المؤمنين قال: يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، وقال في المنافقين: يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف. هذه سمات مميزة، نحن نريد أن نكون بهذه السمات. من خالف هذه السمات قلنا له: أنت لا تمثل الإسلام الذي ينبغي أن يكون، لا تعكس المفهوم الصحيح لكتاب الله ولسنة رسوله عليه الصلاة والسلام. وأنا أعلم هنا في الهند وفي غيرها من جاءوا بحسن نية أو غير حسن نية، المهم أنهم عرضوا الأمور وطرحوا المسائل بأسلوب خاطئ شق الصفوف وأور الصدور وأورث العداوات، ولم يجد من وراء ذلك لا علم ولا فقه. أخونا سؤاله مهم، الذي قال: عندنا علم ومعلومات ولكننا نفتقد إلى الإخلاص والتقوى. وأظن هذه مسألة مهمة، ولذا الآن يخطر ببالي سؤال،
ونحن نعلم تاريخ العلم الإسلامي والشرعي. ألا ندرس التزكية؟ ألا نعلم فقه الإخلاص؟ ألسنا نعرف أن الهروي ألف منازل السائلين وأن ابن القيم ألف مدارج السالكين وشرح؟ ألسنا نعرف أن العلماء على مر التاريخ تكلموا كلهم في هذه المسائل؟ بل نعرف أن الأئمة كانوا يقولون كما قال عبد الله بن عمر: ما تعلمنا من أدب مالك أكثر مما تعلمنا من علمه أو من حديثه. والله عز وجل يقول: واتقوا الله ويعلمكم الله. وهذا باب واسع، لكن أحسب أن الأخ كأنما أراد أن نطلع بالعنوان، وهو جدير بأن يطول فيه الحديث ويكثر فيه الحوار ويقع فيه التناصح ونجدد فيه شعار الصحابة: اجلس بنا نؤمن ساعة. ليس أن نتعلم ساعة، نؤمن ساعة، نفعل هذا العلم. نفس الآية التي قرأها الشيخ لو خلت القلوب وتأملنا وتدبرنا وراجعنا فيها لكان لها أثر أعظم من مجرد سماعها أو مجرد معرفة تفسيرها ونحو ذلك. إذا لا أستطيع أن أطيل، ولكني أقول هذا عنوان مهم، وينبغي على الأساتذة الكرام والشيوخ الفضلاء أن يتلمسوه وأن يشيروا إليه وأن يوصوا به وأن ينبهوا عليه. وقد كان هذا كثير جدا في سير علماء أئمتنا من السلف الصالح رحمه الله عليهم، بل قد وردت به الأحاديث كما ورد في سنن الترمذي لما جاء الرجل ودخل على عثمان بن عفان وكان قد نظر إلى امرأة فقال: أيدخل علي أحدكم وفي عينيه أثر الزنا؟ قال: أوحي بعد رسول الله؟ قال: لا، ولكن في رأسة المؤمن، لأن النبي عليه الصلاة والسلام قال: الإثم ما حاك في الصدر وتردد في نفسه وخشيت أن يطلع عليه الناس. وهذا أمر من التقوى عظيم ومهم وأساسي، لأنه هو الغاية. الله عز وجل أرسل رسوله، ماذا قال في غايته؟ يتلو عليهم آياته ويعلمهم كتاب الحكمة ويزكيه. هذه المهمات. التزكية مهمة رئيسية ركيزة أساسية، والنبي عليه الصلاة والسلام كما علم زكى، كانت تزكيته فيها كثير من اللفتات العظيمة الجليلة التي يطول الحديث عنها، ولا أعتقد أننا يعني قادرون عليها. وأما ما فتنة داعش فنحن نقول يا أخوان: لا أرى أن نسأل، بمعنى نحن عندنا وضوح في الرؤية. ماذا يقول الله عز وجل في الكليات؟ أتكلم عن الكليات. الله عز وجل يقول: ما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أغمض عينيك وقل لي ما تفعله هذه داعش. هل يمت إلى الرحمة بسر أو بصدق؟ هل يمكن أن يقولهم إنه رحمة؟ لكن قتال النبي عليه الصلاة والسلام وهو قتال وجهاد كان رحمة، وهو الذي نهى عن المثلى. وحتى لما بقروا بطن عمه حمزة بن عبد المطلب نهى عن المثلى، لم يتصل بنفسه عليه الصلاة والسلام. وهو الذي قال أيضا لما أوصى عليه الصلاة والسلام: لا تمثلوا ولا ترددوا. هذه وصية أبي بكر أيضا جاءت مفصلة بعدها فيه: ولا تحرقوا نخلا لا تحرقوا زرعا ولا تحرقوا نخلا، ستمرون بأقوام قد فرغوا أنفسهم للعبادة فدعوهم وفرغوا أنفسهم لهم. هذا هو الإسلام. النبي عليه الصلاة والسلام كم غزوة غزا؟ 19 غزوة. كم الذين قتلوا من المشركين والكفار في كل غزوات النبي عليه الصلاة والسلام؟ بالإحصاء عددهم دون 1500. كم الذين حجوا مع النبي عليه الصلاة والسلام في حجة الوداع؟ أكثر من 100,000. إذا الإسلام دعوة وليس قتال. وإذا كنا نريد الدعوة كيف يكون هذا؟ ثم يا أخوان، القتل لمن يستحق. فإذا أنت فجرت وقتلت مئات من الناس أو عشرات، أنت قتلت من ليس متعينا، أنت لا تعرفه بعينه. ما السبب الذي لأجله قتل هذا؟ ما الحكم الشرعي الذي أوجب قتله؟ لا شيء، حتى ولو كان كافرا. من قال أن كل كافر أصلا نحن مطلوب منا أن نقتله ونعجل به إلى جهنم كما يقولون؟ هذا كله باطل. ثم انظروا أيها الإخوة إلى جانب آخر حتى نفقه الواقع. هؤلاء كيف ظهروا فجأة كأنما انشقت الأرض وأنبتتهم؟ الأمر الثاني: كيف صارت لهم هذه القوة في وقت وجيز؟ الرقة في بلاد الشام في سوريا
كانت موطنهم الأول، ثم انتقلوا منها إلى الموصل، بينهما 800 كيلومتر عابرة للحدود. كيف ساروا؟ وأين الطائرات التي ترصد؟ وأين القوى؟ وأين كل هذا؟ ثم دخلوا إلى الموصل، لم يجدوا أحدا يقاومهم، فدخلوا إلى مدينة هي الثالثة في العراق، استولوا على كل ما فيها من السلاح وكل ما فيها من الأموال والبنوك. هذا أمر لم يأتي عبثا، هذا أمر مهد له. وانظروا عندما أصدروا مجلتهم، عندهم مجلة اسمها دابق، أول صدور لها كان باللغة الإنجليزية، وهم قوم من أقحاح العرب كما يقولون. ثم هذه المجلة اليوم تصدر بالإنجليزية والفرنسية والأسبانية والهولندية. من هذا الذي يعمل هذا كله؟ عندهم 7500 حساب في تويتر، تصدر 3 مليون تغريدة تؤيدهم وكذا، أشياء عجيبة كلها تقول لك إنهم كيف. ما رأيتم الصور كيف التصوير الهوليودي هذا كله يشير إلى أنهم قوم صنعت قياداتهم وغرر بالشباب، ويعني يجعلون في مسارات. ولذلك ما قاتلوا ولا فجروا في إيران، ما قاتلوا إلا المجاهدين الصادقين هنا وهناك، ما وقفوا في مكان إلا وهو في الأمر الذي ضد الإسلام والمسلمين بشكل أو بآخر. الاختلاف رحمة، يعني الاختلاف الذي فيه سعة. نحن نعرف مثلا أن دعاء الاستفتاح، عندنا أحاديث كثيرة فيها دعاء الاستفتاح، لو قال هذا وهذا قال هذا، وتعرفون أنتم اختلاف التنوع في هذه الأمور وحتى في السنن. نحن نقصد اختلاف العلماء هذا الذي قد يكون ليس برحمة كما يقول في فساد، هذا ليس اختلافا بالمعنى المشروع، هذا خلاف ونزاع. ربما هذا أنا أقول هوى في النفوس وأحيانا لذة للاستتباع. وهنا يحضرني كلمة جميلة جدا ذكرها ابن القيم رحمه الله في الفوائد. قال: مشى ابن مسعود يوما فتبعه مجموعة من الناس، ماشي معه، فوقف والتفت إليه قال: هل لكم من حاجة؟ قالوا: لا، ولكن نحب أن نمشي معك. فقال: لا تفعلوا، فإنه ذلة للتابع وفتنة للمتبوع. لماذا هذا؟ الإمام مالك رحمه الله لما صنف الموطأ قال له المنصور: سأنشره في الآفاق وأحمل الناس عليه، يعني سيصبح كتابه هو دستور الدولة كما يقول. هل فرح بذلك الإمام مالك وقال: جزاك الله خيرا، زد من هذا واطبع وانشر؟ قال: لا، فإن أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم تفرقوا في الأمصار وكل له علم، فدع الناس وما هم عليه، لا ينتصرون، لا يريد لنفسه شيء. ولذلك العالم إذا لم يريد لنفسه شيئا تنازل عن رأيه إذا وجد الحق في قول غيره، وربما يتنازل عن رأيه حتى وإن لم يرى فيه الحق تأليفا لقلوب الناس، ثم يمضي إلى عمله الخاص يعني في عبادته فيبقى على ما هو عليه. ومن لطائف ما ذكر نسيت الآن، لكن مع هارون الرشيد أظن الكسائي وكذا كان يرى أن نزول الدم ناقض للوضوء، فقال: أنت تقول كذا، ثم قال: كيف لا أصلي خلف فلان وفلان، هؤلاء أئمة وهم يقولون بعكس هذا. فهذه مسائل يعني مهم جدا أن ننتبه لها. ومهون، الأحداث خطيرة وجسيمة، الله أعلم ما الذي يجري بها، لكنها أحداث غير مسبوقة. لكن الظروف التي كانت كما يقولون تاريخيا في الحروب العالمية الأولى أو الحرب العالمية الأولى والثانية ليست مكتملة، ليس هناك محور له زعامة ومحور له زعامة حتى يكون التكتل الكامل. هنا ما زالت الأمور مختلطة، الله أعلم بها. لكن الأحداث بالنسبة لأمتنا هي من أقسى وأشد الأحداث التي نؤمل من ورائها خيرا، وسيكون لها إن شاء الله ما بعدها. الإخوان المسلمون والنظرة إليهم وموقف السعودية. مرة أخرى أقول لكم نقيس بماذا؟ بكتاب الله وسنة رسوله عليه الصلاة والسلام، وننظر إلى الواقع، ننزل الحكم على الواقع. هل عند هؤلاء القوم كتاب غير القرآن أو سنة غير ما ثبت عن النبي عليه الصلاة والسلام؟ هل في أفعالهم، هل في أقوالهم، هل في مآثرهم؟ ولو عندهم شيء من هذا فيه خلاف يصور، لكن تاريخهم، لكن عملهم يشهد بأنهم
نصروا دين الله عز وجل وبذلوا في ذلك أرواحهم ودماءهم ونشروا من العلم والوعي في الأمة وخاصة في بلاد العرب، بل حتى في بلاد الهند وغيرها. الإمام أبو يعلى الموجودي يعتبر امتداد لهذه المدارس، وكثير من العلماء والمفكرين يعني أما أنا فأحسب أن روحه والإسلام ومعالمه ومحاسنه وفقهه العام وليس التفصيلي هم أحسن من يعني ذكره وبينه ووضحه وجادل عنه غير المسلمين على وجه الخصوص. وربما عندما نذكر مثلا يعني سيد قطب في الظلال ولم يأتي بتفسير لكنه جاء بمعاني وكليات فيها كثير. لو تقرؤون بعضها اليوم سبحان الله تقرأ بعض الفقرات تقول كأن كلامه على عين هذا الحدث، لأنه بالفعل تأمل في القرآن يعني بقدر. وهكذا في كثير من الكتب وفي كثير من الجوانب العملية والعلمية، بل لهم سبق في أمور كثيرة. ما يعرف بالاقتصاد الإسلامي اليوم كان الرائدون فيه من هؤلاء، ما يعرف حتى بالإعلام الإسلامي كان الرائدون فيه تنظيرا وعملا أيضا من هؤلاء. حتى في الصحافة الإسلامية التي بدأت قديما أي محمد رشيد رضا وجاء بعده كانت تمثل هذا العمل. حتى في الساحات الجهادية في فلسطين سابقا ولاحقا واليوم هم هؤلاء المنتسبون إلى الإخوان هم الذين المتصدرون في هذه الساحات. وحتى عندما كانت أفغانستان والجهاد أو مقاتلة الروس فيها كان لهم باع كبير. فنحن نقول لا نهون ولا نهول، وخير الأمور الوسط والإنصاف هو عزيز، الإنصاف عزيز. وأحسب أن من تكثر مذمتهم إنما ذلك إشارة إلى عاملين اثنين، إلى أمرين اثنين: كثرة وجودهم وعملهم بالتالي في الساحات كلها، والأمر الثاني أنهم على حق في الجملة، لأن هؤلاء الإخوان الغرب يقول هم يعني سيئين أو يعني هم سيئون أو غير جيدين، والعلمانيون يقولون ذلك والصوفيون يقولون ذلك. إذا كل المختلفين اتفقوا على تخطئتهم، فكأن كل ما عند هؤلاء من الصواب الذي يعني هم فيه قد اجتمع فيه، فرأى كل طرف من وجهة نظره أن هؤلاء على الخطأ الذي ينقص عندهم ولكنهم عند الآخرين مكتمل. وهكذا. والبلاد والحكومات ليست عموما في السعودية وغيرها ليست حكما شرعيا. الحاكم الشرعي هو كتاب الله وسنة رسوله عليه الصلاة والسلام، فكل أحد أخذ بهما وخضع لهما وكان موقفه وقوله في سياقهما وفيما يؤديان إليه ويرشدان إليه فلا بأس، وإلا فلا. كما قال بالمناسبة بن له كلمة جميلة أعجبتني في ضبطها وأنا أحفظ بعض الكلمات المضبطة، يقول كل يؤخذ من قوله ويرد إلى المعصوم صلى الله عليه وسلم، وما جاءنا عن السلف الصالح رضوان الله عليهم فإن وافق كتاب والسنة أخذناه، وإلا يجب. أنا أقول لكم الجملة وأريد أن تعطوني أنتم ليس من حفظكم وإنما تقديرا هكذا. قال كل يؤخذ من قوله ويترك إلا المعصوم صلى الله عليه وسلم، وما جاءنا عن السلف الصالح رضوان الله عليهم فإن وافق كتاب السنة أخذناه، وإلا لا. يعني وإذا كان مخالف كتاب السنة ماذا نصنع؟ أنا سكيب اسمعني أنا. لكن أعرف باللغة الوردية لا أعرف. قل كلمة لا قل. أنا أريد كأني يعني ما التعبير المطلوب والتعبير المناسب فقط. يعني إني لا تركته إلا لأني قدمت أعظم منه وهو الكتاب والسنة. فقال ما كان رددنا وقالوا وقد أفضوا إلى ما قدموا ونسيت الجملة أفضوا إلى ما قدموا ماتوا وقد اجتهدوا فما خالفوا فيه نقدم كتاب الله وسنة رسوله على ابنها. وليست في كثير من أحوالها ليست مقياسا، لأن حكوماتنا عموما في بلادنا في الفترات الأخيرة لن تكن قائمة قياما كاملا بما ينبغي أن يكون عليه من كتاب الله وسنة رسوله عليه الصلاة والسلام. الذي قال ماذا تقدم؟ أقول أنا أرى أن الأقدار تسوق بلادنا وبعض البلاد إلى أن تتوحد
في صف من فضل الله عليهم أن يكونوا في صف يدافعون فيه عن الإسلام والسنة، حتى وإن لم يكونوا متهيئين أو مخططين لذلك، لكن أقول هكذا نرى الأحداث اليوم تجري، وهذا العداء الذي يظهر بقوة وبوضوح وبشراسة هو الذي جعل الله به خيرا في توحد وتجمع ووعي وانتباه وغيرة على الدين واندفاع عنه. نؤمل أن تكون الفترة القادمة فترة التحام وقوة وتكامل بين من يدفعون عن دين الله عز وجل أعداءه من اليهود ومن النصارى ومن الروافض الذين هم خنجر الطعن الفاتك بالأمة كما شهدت بذلك الوقائع، وأصبحت الأدلة ناطقة لا تحتاج إلى بيان. أظن ما أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته